خطية. عمل احنا عمل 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 احنا. احكي وياك ابو بوكا سنطلي تستفزني، انت تستفزني التكريم وبيا انا جربت شكلك هسه. لا تحكي لا تحكي لا تحكي. فؤاد عطاب تعال فجأة تعال عطيني. وينك؟ تلتوت تلتوت. يا قاعد اخذين وطمين شايل فلوس؟ فلوس شايل؟ ما شايفين فلوس؟ لا تحكي لا لا تحكي لا تحكي. شغلات امنية هاي لا تحكي بيها. مفاوض عطار. نعم سيدي. شوف ورقتي. مالاتي روح هذه مالاتي. روح حالك. روح هذه مالاتي سيدي روح هذه. ما عندنا شغل بخالك. فلوس حاسبني الحدك؟ اي سيدي مالاتي روح هذه مالاتي. مالاتك؟ مالاتي روح هذه. هسه شعني انا بخالك يا عطاف؟ هسه تتكلم لا تحكي الفلوس اللي عندك مالاتك حاسبين؟ اي حاسبين. ايش قد ابني؟ طلع لي انا اشوف. ايش قد فلوسك؟ 200 دينار. انت ما شايف 250 دينار ثبت شو؟ شنو 200 دينار؟ لان مالت ال 250. اي سيدي مالاتي 200. هذا رقم سري ما اعرف شغل، رقم سري هذا. هم بكيف احنا؟ رقم سري هذا. لا تحكي لا تحكي. 200 دينار شنو؟ هو سيدي 200,000 دينار. 200,000 دينار. 200,000 دينار. مالاتك؟ سيدي مالاتي مدمعين بدموع عيني وما درن. سنين يمكن صار لك الجنة. سيدي مسوي تلفة. ناقل وجهك ناقل وجهك. شو مسوي؟ تلفة. تلفة. تلفتني انت والله تلفتني يا ابو. ضمن ضمن.